بتصدق؟ أنا ما بتهمني سعادتي يا شوريا. أنا دائماً كان هدفي إنه أدعم أفراد عائلتي وساعدهم بكل شيء. هنن على طول كانوا يوقفوا معي على الحلوة والمرة كمان، ودعموني حتى لما أخذت قرارات غلط. وهلأ صار دوري أنا. انتي ما رح تقدري تعيشي مع حدا غيري. ما رح تكوني مبسوطة بحياتك ولا رح تقدري تحبي حدا تاني، بعرفك ما هيك؟ مدام شارما أنا آسف، أنا ما فيني كمل بهالشي، ما بدي أتقاتل مع الزلمة، بصراحة شوريا ما رح يتركني بحالي. بس يوم يا إجا ابني. خطفها من الشارع، بكرة بيخطفها من بيتنا. ايه، ولهيك نحن رح ننسحب يا كانتا. انت شو قصدك بهذا الكلام؟ خلينا نقعد ونتناقش، كل شيء رح يكون خلص منيح. خلص، يلا يلا ابني، عن إذنكم. ماك، وين كنتي؟ انتي منيحة؟ قولي، هو قلة الأدب معك شي؟ مرت عمي، أنا آسفة، ما كنت بعرف إنه رح يتصرف بهاي الطريقة. شوريا كان مشغول هالفترة. بعرف شو يلي كان شاغله. شوريا؟ أنا ما عم شوفك بالبيت كتير، شو شاغلك؟ ما بتعرفي؟ هو عنده مطعمين شغالين، لهيك مشغول كتير. صح شوريا؟ ولا مو صح؟ شو عم تعملي؟ انتي شو صاير لك؟ فايتة لهون على بيتي وعم تضربي ابني شوريا قدامي؟ يلي عم بعمله أنا اليوم كان لازم انت تعمليه من وقت ما كان ولد صغير. لو كنتي قاسية معه من وقت كان طفل صغير. هو ما كان يتجرأ أبداً إنه يخطف بنت من عيلة محترمة بالنهار وقدام كل العالم. اهدي وفهميني شو القصة بالضبط كانتا، بعدين منتناقش مع شوريا. واحد عنيد مثله ما فيك تتناقشي معه بأي طريقة، والأفضل إنه هو ينال عقاب هذا الشيء. أنت اليوم تجاوزت كل الحدود تبعك شوريا كنا، تجاوزتها كتير. أنت ومهك ما عدتوا مع بعض،
خليها تعيش مع الشخص يلي بتختاره. هاد تحذيري الأول وكمان التحذير الأخير، خليك بعيد عن بنتي على طول. أنا اكتفيت من سخافاتك. أنت مفكر كل يلي بدك إياه بتعمله؟ أنتوا الناس الأغنياء كتير بتكونوا مبسوطين باللعب بمشاعر الناس البسيطة مثلنا. ليك أنا بدي إياك تفهم شغلة واحدة بس، مهك بعمرها ما كانت بنت عادية وطول عمرها مميزة، وما حدا بيقدر يتعامل معه بهيك طريقة رخيصة. هي بنتي إلي وهي قطعة مني. نحن الناس البسيطين يمكن ما معنا مصاري كتير مثلكن، بس سمعة عيلتنا هي أهم شي عنا، وما بنسمح لأي حدا إنه يتلاعب فيها أبداً. شو كانتا، انت معك حق تعصبي من هاي الشغلة، بس ممكن تهدي وتحاولي تفهميني. شوريا ومهك بيحبوا بعضهم أكتر ما بتتخيلي. خلاص حاجتك حكي فاضي بقى. ابنك شوريا ما بيحب حدا غير حاله، وما بيعرف يحب حدا. حياة مهك صارت حزينة وكله بسبب شوريا كنا. أنا رح ضل حاول وأعمل جهدي حتى تطلع من حياة بنتي وللأبد. خلص بنتي مهك تساهلت معك كتير، وهالشي بتعرفه منيح شوريا، وبكرة رح تشوف أنا رح زبط لبنتي مهك زواج من شاب أهم منك بكتير، وخلال كم شهر مو أكتر. وبوعدك هذا الزواج رح يخليك تندم على كل شي عملته. أنا بوعدك بهذا الشي شوريا كنا. شوريا، كنا عم نسأل وينك انت؟ أبي حبيبي اجيت؟ أبهي طالع بتجنن كتير، كل شي فيك طالع حلو. ضليت محسسني انه انا ماني مهمة عندك، تصرفت وكأني ما بعني لك اي شيء، وكأني مو موجودة. خليتني اعرف واتأكد يا شوريا اني كنت عم ضيع وقتي وانا عم حاول صلح ارتباطنا، بس أنا هلأ رح أعمل كل جهدي لأضمن إنه أفراد عيلتي ما ينهانوا أو يتضايقوا بسبب اللي صار. झूठा जगरैन बसेरा साचा दर्द मेरा मृग तृष्णा सा मोह पिया नाता मेरा तेरा नैना जो सांझ ख्वाब देखते थे नैना बिछड़ के आज रो दिए हैं यूं नैना जो मिल के रात जागते थे नैना शहर में पल के मीचते हैं यूं जुदा हुए कदम जिन्होंने ली थी ये कसम मिलते
मिलके चलेंगे हरदम, अब बांटते हैं ये गम भीगे नैना जो खिड़कियों से झांकते थे नैना घुटन में बंद हो गए हैं। सांस हैरान है, मन परेशान है, हो रही सी क्यों रुआसा ये मेरी जान है, क्यों निराशा से है आस हारी हुई, क्यों सवालों का उठा सा दिल में तूफान है। नैना थे आसमान के सितारे नैना ग्रहण में आज टूटते हैं यूं। ما عم صدق. مهك شارما هون؟ إيه أنا مهك شرمة. شو القصة قلي؟ شو اللي صاير؟ ليش بدك تسكر المطعم؟ نحن بشو مخالفين؟ فهمونا. لأنكم تجاوزتوا قواعد السلام والأمان بشغلكم هاد. انتوا جبتوا الرخصة المطلوبة مشان السلامة والأمان؟ بس نحن عملنا كل الترتيبات المطلوبة. استنى رح ورجيك يا هون. لا تروح استناني. ليك اشوفها. هي طفاية حريق كبيرة، فينا نطفي فيها، عنا تنتين منه مو وحدة، كيف هيك بتتهمنا بتجاوز السلامة؟ نحن بنعرف يا سيد انه مطعمكم من كم يوم شعل فيه حريق كبير، وانت شغلك بمكان عام، يعني كتير عالم ممكن تعاني من الإصابة بالحروق، وانت ما بتملك أي شهادة سلام من السلطات المختصة، لهيك لازم نسكر المطعم تبعكم. يا أخي عفواً، انتم ما اتبعتوا توجيهات البلدية، حتى كمان ما بلغتونا عن حريق المطعم، وهذا غلط كبير، ولهيك قررنا انه لازم نسكر المطعم. أنا آسف. أستاذ، مصدر رزقي ورزق عائلتي بيعتمد على هذا الشغل. طيب نحن شو رح نعمل إذا سكرتوا لنا إياه هلا؟ بترجاك حاول تساعدني، نحن رح نعمل مثل ما بدك، ورح نلتزم بكل القوانين ونجيب الرخص المناسبة، بس لو سمحت ما تسكر المطعم، لو سمحت. حاجة مدام، البلدية ما بتشتغل بالمشاعر بنوب، هذا أمر قضائي، وانتوا هلا لازم تسكروا المطعم تبعكم لبين ما تكمل كل الأوراق المطلوبة وتاخذوا كل التصاريح لتفتحوه. أنا صرت بعرف كتير منيح مين ورا كل هالشي. أخي شوف، شو رأيك؟ شوفهم انت. تعال شوفها. منيحة ما؟ شوفي هلا، انت ليش دائما بتيجي هيك بدون عزيمة؟ أنا رح أقلك، لأني ما بخاف، وأنا رح أعلمك درس ما تنساه بنوب. خالتي، هون في زباين عم يسمعونا مو حلوة، يلا خلينا نطلع لبرا، امشي. تعا خليك هون، أنا بدي أحكي وقدام الزباين. مفكر إنه أنت رح تكون قادر تسكر مطعمنا عن طريق دفع مصاري للموظفين؟ ما في شيء تعمل. أنت كنت كتير غلطان. خالتي مين هدول؟ عن جد أنا ما بعرفهم. أنت ليش عم تعصبي علي هلا؟ أنا ما بعرفهم. مرت عمي، صدقيني ما بعرفهم. مرت عمي، خلينا نروح. بعد عني. أنت مزبوط طفيت الحريق بشاحنتنا، بس كمان أنت رحت لعند البلدية وقلت لهم إنه نحن ما أخذنا احتياطات السلامة وما معنا موافقة ولازم نسكر.
انت مفكر حالك ذكي ما هيك؟ يا كانتا انت ليش عم تعملي مشكله؟ خلينا نمشي، ما في فايده من الحكي معه هاد. امشي يلا. استنى شوي، يلا. لشو العجله؟ خليني احكي معه لسه. ليك طلع فيني الي، حاكيني انا. خالتي لو سمحتي لا تسأليني لإلي، روحي اسألي زوجك وأخوه. معقول ما بيعرفوا إنه هن لازم يلتزموا بالقواعد والقوانين ويجيبوا موافقات؟ كان لازم قبل ما يفتحوا يأمنوا كل الموافقات من شان هيك شغل. بدك تعلمني القوانين هلأ؟ لك يا كانتا ليش عم تضيعي وقتك معه؟ خلينا نروح بقى، تعالي يلا خلصيني امشي اتركيه. بعدوا عني، بعدوا. إذا مفكر حالك رح تكون قادر تشتت انتباهي عن طريق هالأساليب تبعك، فأنت غلطان كتير يا شوريا. أنا رح ضل مراقبتك ومستحيل إني انخدع بسهولة. لا تنسى حكي إيه؟ تذكروا منيح. يلا يلا لهيك. مرت عمي يلا. بترجاك لو سمحت شو فينا نعمل هلا؟ لو سمحت ساعدنا. رح قلها ليكي رح نعمل دورة مكثفة مشان إدارة السلامة، هي رح تبلش بمثورة من بكرة. إذا سجلتي فيها وقدرتي إنه تاخدي الشهادة يمكن بوقتها يسمحوا لك إنه ترجعي على شغلك، بس من هلا لوقتها ما فيك تشتغلي بمطعمك ورح يتسكر لوقتها. استاذ هي شغلة يومين، لو سمحت ما تخلينا نسكر المطعم هلا. هذا الشغل مسجل باسمك؟ ايه معناها لازم تروحي. أنا يا أستاذ أنا رح روح، رح سجل بالدورة ورح آخذ الشهادة كمان، لأنه أنا ما فيني خلي حلمي يتحطم. مرت عمي أنا بترجاكي لازم روح وسجل بالدورة، ما بدي أتأخر أكثر. بس أنتي معقول تروحي لحالك؟ لا مهك، عمك جيفان رح يروح معك. أستاذ انت عبيتي الاستمارة؟ إيه رح أخذ لهم إياها. يعطيك العافية. أنا جيفان شارما وهي بتكون بنت أخي مهك شارما، أسماءنا موجودة عندكم هون. ايه مهك شارما بالمجموعة ايه، وانت جيفان بالمجموعة بي. بس ليش مو بنفس المجموعة يعني؟ لأنه موزعين حسب عمر كل شخص موجود. لو بتسمح خلينا مجموعة وحدة إذا بتريد. عمي بترجاك، أنت ما بتعرف قديش نحن بحاجة لهي الشهادة. هو يوم واحد عادي، لهيك ما في داعي تقلق. بس أنا ما عم بفهم شيء أبدا. لو سمحتوا الكل يقدم الاستمارات تبعه. تفضل. عفوا. لو سمحتوا كل واحد يوقف بمكانه. هلأ المجموعة ايه بتتألف من وهيب، تاباس، مهك شارما. بنتي انت روحي، انا رح اتصل بكانتا وخبرها انه خلصنا بالسلامه. يلا روحي. ايه ماشي عمي. الرقم المطلوب غير موجود في الخدمة حالياً. لما احتاج لكانتا ما عم بقدر اوصل لها ابدا، وما في شبكه منيحه هون. لوين اجيت انا؟ كيف لازم اروح يعني؟ هي مين انت؟ اتركني بحالي، اتركني. لوين اخذني انت؟ لوين؟ اقول لك اتركني، لوين اخذني؟ اتركني بحالي، بعد عني، بعد ايدك هيك، ما بدي اطلع معك، اترك، بعد، اتركني بحالي.
حبيبتك السابقة مبينة حلوة كتير أجي. حبيبتي، نحن بلشنا بشغل بمصاري زوجك السابق شوريا، بس نحن لسه ما تشكرناه. الأحسن لو كان هو موجود هون. لا لا لا، ليش مستعجلة؟ نحن الاثنين هون مشان نعمل نفس الدورة. فينا نعمل شي مهم. هي روهيت، تخيل بس لو كان زوجها السابق موجود هون، كان الوضع رائع. الحبيبين السابقين بحياة مهك رح يكونوا موجودين سوا، كانت عاشت أحلى وقت بحياتها. انت هون؟ بيقولوا الأمنية اللي بتطلع من القلب أكيد رح تتحقق. أنت اجيت لهون لأنك مشتاق لي، صح كلامي؟ هلأ فيك تشوفني شخصياً، مو أنت هيك بدك؟ يلا امشي خلينا نروح. يلا امشي امشي خلاص. شفتي؟ لازم اجي لساعدك مرة تانية. خلاص ما تعمل مشاكل، هلا خليك. كأنه ما بكفيني يعني وجود هدول الشابين بحياتي. اسمع كلامي. انت شو عم تعمل هون؟ لتكون عم تلحقني. عفواً؟ انت اللي منظمة هي الدورة؟ حسيت انه حابب اعملها لهي الدورة وهلأ واجيت. انت ليش عم تحاولي تتقربي مني؟ انت لسه بتحبيني، مزبوط؟ انتوا يا جماعة الطبقة البسيطة بتخافوا لما بتشوفوني. أنا برجي شو أعمل؟ أنا هيك شكلي. مين أنت؟ مين أنت؟ أنت معقول؟ أهلا وسهلا فيك. الكل هلأ برحب بعمي المحترم جيفان. تفضل خذ مي. انت كيف بتتجرأ وتخطفني؟ متأكد انه شوريا ورا هذا الموضوع؟ فهموها بقى، اذا ما هيك بيصيبها اي اذى انا رح اقتلكم اثنيناتكم. عم تفهموا علي؟ عم تفهموا؟ طول بالك عمي. لا قلت لي طول بالك ولا؟
ما رح تحس بالإزعاج هون. هذا أغلى أوتيل بكل المنطقة، لهيك فيك تاكل وتعمل كل شي بدك إياه، بس ما تقلق على مهك وشوريا هنيك، هي بأمان. وأنا معك هون لحتى سليك. اسمعوا لا، انتوا اثنيناتكم بدي ابعتكم على السجن وبدي خليكم تشوفوا نجوم الظهر جوا. افتحوا الباب، افتحوا الباب ولا بيكسروها. افتحوا الباب. اهدى يا عمي، شوريا حجز الطابق وما في حدا رح يسمعك. لا تضيع وقتك. افتحوا. ما في حدا هون، افتحوا الباب. ايه فيكي قول، كيفه عمو هلا؟ عم يصرخ مثل كأنه صاير له شيء. افتحوا الباب. لا تشغل بالك ابدا، بس يتعب رح يسكت لحاله. ليك فيكي انت لازم تعامله مثل كأنه واحد من العيلة تماما. انا خطفته من شان يبعد عن مهك بس، وقدر حاكيها شوي. طيب ما كان عندي اي خيار تاني، مفهوم؟ ما حدا من عيلة مهك كان عم يخليني احكي معها ولا حتى كلمة واحدة. افتحوا الباب. اذا ما بدها تتزوج هن لازم يحترموا قرارها، هي واعية وبتقرر لحالها، ما في حدا بيقدر يجبرها لمهك انها تعمل اي شيء. افتحوا الباب. وخليت العم جيفان يبعد شوي عن مهك لهذا السبب. انا ما كان عندي هدف انه سبب له اي اذى بالمرة، صدقني. لهيك ما رح اتركك بحالك اذا بيصير له اي شيء. فهمت كلامي ولا لا فيكي؟ افتحوا لي. خلص قلت لك رح دير بالي عليه، انت لا تقلق. افتحوا. انت جرأت وخطفتني، بس انا بورجيك شو بدي اعمل فيك. ها؟ رح تجوا تترجوني وتشحدوا قدام مطعمي، ووقتها انا رح دوس راسكم برجلي، ماشي؟ عم اقول لك رح تشحدوا قدام مطعمي ورح تترجوني وتقولوا لي هيك: يا عمو يا جيفان لو سمحت اعطينا شي ناكله، نترجاك بس شغلنا عندك بالمطعم لو سمحت. وانا ما رح ساعدكم ولا باي طريقه. يلا افتح الباب والا بتشوفوا شي في حياتكم ما شفتوه. رح ابعت لمهك رسالة لشوف. من تليفونك بتقول انك بخير وكثير منيح. هات التليفون لشوف، هاتوا. انا لازم احكي مع مهك وخبرها حقيقتك الوسخه انت وشوريا. عمي بعد اهدى شوي عمي، شكلك جوعان. شو بتحب؟ الاوروبي، الصيني، ولا طبخ عادي؟ بعده لا. لازم اتصل مع مرت عمي وخبرها انه اجي وروهيت وشوريا اجوا لهون، مشان ما تفهمني وقتها بطريقة غلط. مدام، انت ما قرأتي التعليمات منيح؟ هلا لو سمحتي اعطيني تليفونك، تقدري تاخديه بس يخلص التدريب، ماشي؟ أنا ندمانة على اليوم اللي شفت فيه هذا اللي اسمه شوريا كنا. من وقت اللي شفته أنا عم واجه مشاكل ورا مشاكل، وهلأ إجا لهون. هو بيضل عم يلحقني دائما، وفوق كل اللي عم يصير روهيت وآجي إجوا لهون. ما بعرف شو اللي عم تفكر فيه خالتي كانتا، إذا بتشوفهم هون وقت. طيب ماشي لكان. شكرا كتير سيد جوبتا. شكرا لك استاذ شوريا. واخيرا اليوم رح اعرف على شو ناوي شوريا كنا. لا استاذ، شو عم تحكي؟ كيف ممكن ارفض هيك طلب؟ انا عطيت سيارة الاكل بعد اتصالك فترة سماح، وبعد ما استهانوا بكل قواعد السلامة البلدية قررت انه نسكر المطعم تبعهم، بس انت تدخلت. عن جد انا كتير عذبتك معي، ما بعرف كيف بدي اتشكرك. بالمناسبة غريب انت ليش اجيت من شان تحضر هي الدورة؟ لأنه انت عملتها من قبل. أنا بحب ضل عم أتعلم. أنا ما عم بفهم عليك أبدا.
بقصد باخد خبرة زيادة يعني. أنا عملت كل جهدي يا شوريا حتى أفهمه، بس كان هذا غلط. معك حق يا أستاذ. أهلا وسهلا فيك يا أستاذ. شكرا لك. هدول الحبيبين اجوا على ماثورة حتى يقضوا شوية وقت حلو مع بعضهم. أكيد نحن لازم نعمل شيء. روهيت، نحن لازم نتصرف. انت معك حق أجي، هن الاثنين خلوا عرسي يلتغى، لهيك رح تشوف أنا رح خلي مهك شارما تعاني كتير قدام حبيبي اللي اسمه شوريا، لأنه هن الاثنين ما رح يقدروا ينسوا هي الرحلة أبداً. صح. ايه انت لا تاكل هم ابدا. أنا بتشكرك لأنك عملت هيك كرمالي. هو جاي لعندي. أستاذ لو سمحت بدنا توقيعك. أستاذ ممكن توقع لي هون لو سمحت؟ يسلموا بس لو سمحتوا انتبهوا علي. روح. نحن بالعادة بتدريب مواجهة الحريق منقسم المتسابقين لثنائيات، وهي الطريقة بتحدد لنا إذا أنتوا رح تنجحوا. اللي رح يكونوا فريق وأول ثنائي شوريا كنا ومهك شارما. لهيك لو سمحتوا انتبهوا وركزوا معي. مهك شارما، كأنك رجعتي تلاحقيني. مو انتي اللي قلتي للمنظمين يحطونا في فريق واحد؟ شو لتكوني غرتي من البنات؟ عن جد؟ هيك مفكر؟ قلي أنا ليش بدي غار من هدول البنات؟ لو كان الأمر بيرجع لي لإلي ما بكون شريكتك بنوب. ماشي، يعني في عنا مشكلة. أستاذ، نحن في عنا مشكلة. يبدو مهك شارما مو حابة إنها تكون شريكتي، لهيك أنا رح أختار شريكة تانية. أستاذ أنا جاهزة لأكون شريكتك، اخترني لإلي. أستاذ، لا أنا ما عندي مشكلة أبداً يكون شوريا كنا شريكي. شوف، رجعوا، قصة حبهم بلشت ترجع. بالأول نحن رح نعلمكم كيف تطفوا النار لما يصير
حريق بالمطعم تبعكم أو بالمحل تبعكم فجأة، لهيك هلأ بدي متطوع منكم. استاذ، يلا مهك شارما، جيبي طفاية الحريق وتعي معي. أعطيه عدة الأمان. هي طفاية حريق، إذا ما بتعرفي اسمها، مو للضرب. مهك شارما، أنت جاهزة؟ يلا امسكيها بشكل منيح. ايه، على اليمين شوي. ليك أنا آسفة، أنا ما عملت هذا الشيء عن قصد. استاذ، هذا مانو غلط إله، بس البنات بياخدوا الأرواح مو بينقذوها. خلاص، بدل ما عم تحكي هيك، تعال جرب هون. ايه بجرب، شو يعني؟ مفكر الشغلة صعبة؟ روح هلا جرب يلا. بورجيك. لك يلا. على القليلة مهك شارما قدرت تسحب صمام الأمان، مو مثلك أنت يا سيد بارمار. افتحي لك شبك. استاذ، هذا مو غلطه. في كتير شباب مثله ما بيفهموا، وهو منهم. يمكن هو يكون قوي بس ما عنده عقل بالمرة. مزبوط ولا لا؟ يلا ركزوا منيح، هلأ التدريب الثاني. إذا أنتم كنتوا بتشتغلوا بمطعم أو محل أكل، لازم تتأكدوا إنه ثيابكم ما تكون قابلة للاشتعال بنوب. البنات، شعركم ما لازم يكون مفرود. هلأ رح نلعب لعبة سوا، بس يبدأ التوقيت معكم 20 ثانية. خلال هالوقت أنتوا لازم تربطوا شالكم وشعركم، وأنتوا كمان لازم تركضوا مع شريككم جنب بعض وحاملين طفاية الحريق بإيدكم، وكمان شريككم بيقدر يساعد بأي نقطة. استاذ، نحن ما عنا شعر طويل ولا حتى لابسين شال. معناها أنتوا لا تشاركوا. يلا أنتوا بلش وقتكم. ओ करम खुदाया है, तुझे मुझसे मिलाया है, तुझ पे मर के ही तो
मुझे जीना आया है ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा तू रात दीवानी मैं जर्द सितारा ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा मैं तेरा شوريا انت شو عم تعمل؟ خلصنا الكل هون. شوريا بكفي. أنا بدي شوف إذا كنتي بتحسي بأي شيء تجاهي. لا أنا ما بحس بشي. कहीं किसी भी गली में जाऊं मैं तेरी खुशबू से टकरा متأكدة من هذا الشيء؟ قصدي إنه أنتي ما بتحسي لأنه أنتي بتحبيني. तेरा मेरा मिलना दस्तूर है तेरे होने से مو وقتها شوريا، استعجل وإلا منخسر. आसमां महताब तू ओ करम खुदाया है तुझे मैंने जो पाया है तुझ पे मर के ही तो मुझे जीना आया है ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा तू रात दीवानी मैं जर्द सितारा ओ तेरे संग यारा खुश रंग बहारा तेरे बिन अब तो न जीना गवारा هدول العالم مو جايين يتدربوا ليكو. اتركن شوريا. فقير